السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرة أخرى نعود نكملوا الفينومين دو ديفراكسيون ولا المياه. هذاك الشريط اللي من قبل وضحنا طبيعة الضوء ولا الحزمة الضوئية، قلنا أنها موجة، ضبطنا قلنا موجة كهرومغناطيسية، نظرا لأن تعرفوا ظاهرة الانكسار، يعني لو فينومين دو ديفراكسيون. غادي نشوفوا هنا الفينومين دو ديفراكسيون، غادي نضبطوه مزيان، نقراو عليه شي حوايج، نزيدو نضبطوه، لقاش في الاول ما شفناش مزيان، يعني قرينا غير طبيعه الموجه والمميزات ديالها، لونداس، لا سيليريتي، لا فريكونس، الردود ديالها. دابا لا غادي نربطوها بهذه الظاهره، غادي ندرسو ظاهره الانكسار، يعني الفينومين دو ديفراكسيون. Alors, on utilise un laser. Ça veut dire un laser, light amplification by stimulated emission of radiation. يعني هاد لي لازر هما اش كنديرو، كنمشيو لبعض العناصر، مثلا كاين اللازر ديال الكلور، كاين اللازر ديال لو بور، كاين اللازر ديال البروتونيوم. يعني هادوك لي لازر اللي كنسمعوا عليهم بزاف، يعني كناخذوا نعطيكم غير فكره عليها. يعني كتكون الذره هكذا، هذا الذره، يعني كنا كنقولوا الذره كذا وفيها نواه، وداخل النواه كاينين بروتون وهنا كاينين الكترونات. يعني الى دخلنا داخل النواه ولا في البروتونات ندخلوا داخل النواه، كاينين لي بروتون بي. دونك اش كنديروا حنا؟ كنديروا واحد التيار وكنتحريض، كنحرضوا هاد البروتونات يكونوا في هاد لي كوش، هاد لي زيليكترون. مثلا ناخذ غير الالكترون باش كنبغيو ندوزو من هاد لاكوش لاكوش اخرى، كنعطيو واحد الطاقه. دونك بغينا نهبطو من هاد النيفو با، هاد النيفو دينيرجي زيرو، وهاد لو نيفو 1. يعني كيكون هنايا الالكترون كنطلعوه لهنا، كنعطيو واحد لينيرجي. اش كيدير هو؟ تيرجع يهبط، ما كيكون هنا ني با ستابل، كيكون الحاله غير مستقره، كيرجع لحاله الاستقرار. من حيث كيرجع كيعطينا هاد نو اللي هما اللازر. بون جو في با ترو ديتايي، لان لايتس ايميتد لا لوميير نو اللي جات مناش ايميت باش باي كوا با اون سيمولاسيون. هذه كتسمى لا سيمولاسيون. On a simulé l'électron, طلع لها un niveau supérieur, et puisqu'il se trouve instable, il va revenir à l'état stable. داك لو فاش غادي يرجع l'état stable غادي يعطينا une lumière. Stimulated emission of radiation. Il va émettre une radiation. هنا غير باش نعطيكم ديك pour vous donner un petit détail sur les lasers. Donc on passe ندوزو داكشي اللي هو حنا بالغرض في المقرر. دونك هاد لو لازر او عطانا لا لوميير، هاد لا لوميير فاش دازت في هاد الثقب اش وقع لها؟ انكسرت. لاحظوا مشات انكسرت، ما خداتش هاد الطريق مستقيم، يعني كان ديفياسيون. لاحظوا الثقب غادي هاك، لا ديفياسيون هاك، وكون قلبناه درنا الثقب بشكل اخر، يعني هاك اوريزونتال هكا الثقب، غادي تكون عندنا هادي هكا دورة هنا والاخرى هنا والاخرى هنا. هذا عوض هكا، يعني هنا وهنا دايره هكا افقيه، هنا هذا عمودي هذا افقي. فاش غادي يكون هذا افقي غادي يكون هذا عمودي. دونك غادي نشوفوا هذاك من بعد باش تشوفوا الملاحظه. الوغ حنا ناخذ هذه الحاله، هاد يعني هاد الثقب عنده السمك ديالو البعد بين هنا بين هاد الثقب والشاشه هذا ليكرون، داكور، بين الشاشه هاد البعد غنسميوه دي، وهذا هاد الوسط هذا نسميوه ال. هذا الطول ديال هاد الدويره هنا غنشوفوا شكون هي. واضح؟ دونك une lumière de longueur d'onde lambda, on dispose d'une fonte bien sûr A كما قلت هادو. Donc la trajectoire de la lumière, on observe sur l'écran quoi, situé à une distance d de la fente de diffraction avec la largeur L de la tâche. هذه la tâche centrale، البقعة المركزية. كاينة بقعة مركزية وبقعة أخرى حداها، غادي نشوف شكون هذاك. Remarque, à la place de la fente, on peut également عوض باش نديرو هاد الثقب غادي نشدو غير واحد السلك صغير نديروه هنا، وغتكون عندنا نفس الظاهرة. دونك d'un fil très fin de diamètre A
الديامتر ديال الثقبه وغادي يكون عندنا بحال on va obtenir le même similaire يعني le même phénomène. L'influence de la largeur de la fente هاد لا فونت الا كبرنا كنلاحظوا هاد الظاهره كتنقص يعني حتى هادو ما كيتقدروا الا كبرناها ما حدا كنكبروا ما غاديش يبقاو يبانوا لنا هاد لي طاش ما حد كنصغروا هادي كتبان هاد لاطاش كبيره واسعه. ها واحد القضيه كنصغروا الظاهره مزيانه كنكبروا ما كاينش دونك هاد الاخ غتكون في المقام ديال شي عمليه اللي غادي نلقاو. اون فوا l'influence de la largeur de la fente. Plus la fente est fine, étroite, plus la lumière s'étale plus sur la taille de la tache centrale de la figure de diffraction. Donc تزاد هاد لاطاش هادي ما حدا هذا صغير هاد لاطاش الكبيره هاد لاطاش الوسطانيه المركزيه غادي تكبر. C'est ce qu'on veut dire par ceci. Alors l'influence de la longueur d'onde. دابا الا بدلنا اللازر درنا لازر مثلا خضر ودرنا حيدنا ودرنا واحد اللازر صفر. On va voir كل la longueur d'onde يعني طول الموجة كيكبر de l'onde incidente la lumière incidente diminue la largeur de la tache centrale diminue. إلا كانت لوندا صغيرة هاد ال هادي إلا صغرنا هادي حتى ال كتنقص يعني كتنقص هاد لا لارجور ديال هاد وإلا كبرنا لوندا غادي يكبر هذا. سي ان كونستان. اسكو سي كلير؟ بالعكس صحيح عندنا جوج الحوايج هنا ولا ثلاثه يعني عرفنا اللي كتاثر المسافه السمك ديال الثقب والمسافه بين الثقب والشاشه كلما زادت لانفلونس دو لا ديستونس لورسك هاد لا ديستونس اوغمونت هاد لاطاش كتكبر ولا اوغمونت لا لارجور دو ال كتكبر يعني الا بعدنا هذا كنزيدو في الدي هاد ال كتكبر يعني غادي نقدر نكتبها هكا الا الدي كبرات ال حتى هي كتكبر شتي حتى هنا لاندا كبرات ال كتكبر. اسكو سي كلير؟ ولكن الا كانت ا كتكبر ال كتصغر هادي اللي خصنا نلاحظو. كلير؟ دونك on passe à autre chose. L'écart angulaire. لاحظوا هنا في هذا الشيما اللي عندي ليكار اونغولير غادي ناخذوا باش نقربوا المساله غادي ناخذوا ها السونترال وجات دخلات هذه داخله هاك وحده دايره هاك هاد لانطيطا اللي بغينا حنا هاد الثقب هنا كي غادي يكون هاد الثقب الا بغيناها تكون افقي سيكون عمودي هكا داير سيكون هكا افقي الى هذا الا بغينا هذا راه جاي هنا جاينا هادو عموديين ماشي بحال قوي كانوا افقيين دونك هاد الثقب خصو يكون الا كانوا هادو عموديين خص الثقب يكون افقي بحال هكا. سي كلير؟ دونك فاش غادي يطيح عندنا في هاد هنايا في الشاشه هذا الثقب بيان سور جينا هنا للشاشه نرسمو الشاشه ديالنا هنا داكوغ écran l'écran ديالنا الشاشه. الوغ قلنا هذا كان جاي هكا جاي من هنايا من المنبع اس السورس لو لازر ضرب هنا داز دوك هاد الديتا باش نحاف هنا غادي ناخذو غير واحد المركزيه يعني ناخذو غير هاد هذيك لاطاش سونترال يعني البقعه المركزيه غادي ناخذوها بهذا الشكل وغادي ديسكوتي. دونك الطول ديالها ال العرض ديال هاد لاطاش سي ال وهنا سي لا ديستونس اللي قلنا قبيله دي وهنا بوتيتا ديال هاد الثقب الى غير ذلك. دونك عندنا هاد المساله هنا هاد الطول هذا وهنا المركز. الوغ بغينا نوصلوا لهاد العلاقات هنا غير رياضيات فقط. دونك هاد الثيتا زاويه الانحراف بلون داك لونغل ديكار. الوغ هاد الثيتا الا جينا نشوفو ناخذو من هنا لهنا من هنا لهنا ال ياك متفقين معايا الطول هذا ديال البقعه العرض ديال البقعه من هنا لهنا شحال غادي يكون هاد ال مقسومه على جوج ومن هنا لهنا ال
اسمع معليش هذا في الوسط كلام هاد المسافه من هنا لهنا ها هي دي الوغ لا طونجونت في الرياضيات طونجونت تيتا كتذكروا لا طونجونت سي لو كوتي اوبوزي سور لو كوتي adjacent ياك هي يعني سي لو كوتي اوبوزي سور لو كوتي adjacent الضلع المقابل على الضلع المحايد هذا الضلع المقابل هو ال سور دو وشكون هو الضلع المحايد هو دي فوالا هذه لا طونجونت كنعرفوا في الرياضيات وكذلك دو شوز انا جو vais l'exprimer de deux façons la limite de tangente θ quand θ tend vers 0 c'est quoi c'est 1 alors غادي شويه شي فورمات لان راه غادي يكون دروس ديال الرياضيات بون لا طونجونت θ طونجونت كون θ tend vers 0 رجال حنا باش غادي نقولوا الا كانت θ صغيره طونجونت θ كتساوي طونجونت θ هي θ هذا هو علاش انا بغيت نوصل لا ليميت دو طونجونت θ جو ميكسكوز سور θ هي 1 سي لا ديريفي جو كوا سي لو طو دو فارياسيون معدل التغير ديال لا طونجون لا ليميت 1 دونك الا سي طون فير 1 نقدر نخرج هذه لهنا الا كانت θ صغيره تاكل صغيره جدا طونجونت θ هي θ دونك غادي تجي لهنا واش غادي نكتب θ كتساوي ال sur 2 le tout sur d اللي هي θ égale L sur 2 fois 1 sur d c'est ça قلوب الكاس ياك هنا نكتبوها هي L sur 2 d voilà donc θ égale à L sur 2 d هذه الله يجازيكم بخير غادي تحفظوها ها منين جات هاد العلاقه طونجونت θ بوتيت الا كانت θ صغيره بزاف ياك كانت θ صغيره طونجونت θ حتى هنا نقدروا ناخذوا هاد θ صغيره لان حتى ديك لاطاش اللي كتكون صغيره يعني ال تتكون صغيره بزاف يعني غادي نقدروا ناخذوها بهذا الشكل بيان سور θ او راديان بالراديان داكور ماشي لو راديون بي اون راديون بي هي راديون شحال هي بي هذه اون راديون شحال هي 180 دوغري دونك حنا الا خدينا θ صغيره بالراديان راه بي هي شحال هي 3.14 ياك واش راه صغيره حيت كناخذوا 0.5 راديان راه خصنا الا حولنا راه نلقى واحد الدرجه كبيره اذا اون راديون حتى الا كنعطيها لكم باش عطاو لكم بالدرجه اون دوغري ولا اون غراد vous pouvez faire vous devez la transformer ou la solution l'inverser en radian يعني خصها تحسب بالراديان اذا هذا هو اللي بغا يقول لك هذا لا سوليسيون داكور الوغ دونك عندنا هذه θ هي طونجونت θ هي L sur 2 d c'est très bien comme remarque donc هذا خصنا الفورا تونير هاد لا فونكسيون لا تكونستر هاد العلاقه نضيفوها لهادوك اللي شفناهم فاش في الفيديو اللي قبل est-ce que c'est clair on passe à autre chose ça on a commencé à faire des TP des travaux pratiques c'est-à-dire en laboratoire on prend un laser كاش كنديرو غادي نبداو نغيرو الثقب ديال هذا ونبداو نغيرو كوا دي هادو اللي نقدروا حنا نتحكموا فيهم ال ماشي حنا اللي غادي نتحكموا فيها هي اللي كتخرج دونك شكون اللي عندنا هاد ا و دي لاحظوا ا و دي on la fixe donc il est fixe là la longueur L ici c'est θ et 1 sur A normalement ce qu'on fait nous on va changer uniquement petit a هذيك الصغيره الثقب هذا اللي غنبداو نغيرو الا غيرنا ا حتى هذا غادي يبدا يتغير اوتوماتيكمون كلير دونك θ change en principe حتى ال il va changer حنا درنا دي كالكول عطينا 0.1 هاش عطاتنا ال حسبناه
هذه عطيناها وحسبنا هذا بالمسطره يعني في اللابوراتوار ياك، والتيتا ولا ميزوري داكور، وحنا 1 سور ا شدينا هذه قلبناها 1 على ا. اش القيمه؟ لاحظوا مزيان معايا، on va exploiter les données. L'axe des abscisses, l'axe des abscisses c'est 1 sur a. هنا 1 sur a. انا غادي نطراسيها هنا في الكراف باش تبان عندكم مزيان، تعرفوا واش بغينا نديرو لي انا. سي تري امبورطون. هنا رسمنا 1 على ا، ها هي جبناها من هنا، قلنا كنبدلو ا وكنحسبو ال مسطره في اللابوراتوار، وكنكالكولو تيتا. راه عندكم باش نعبرو من هنا لهنا، ولا الا عندنا ال وعندنا دي غنخدمو الطونجونت. اسكو سي كلير؟ غادي نخدمو ديك التيتا اللي قلنا شنو كوا سي ال سور 2 دي. فويي الا حسبنا ال غادي نلقاو 2 دي. دونك غادي تنشوفو هذيك البقعه المركزيه وكنعبرو الطول ديالها ال وكنقسمو على 2 دي. ها هي 2 دي عندنا، وكنلقاو التيتا كنوضعوها هنا. ها التيتا عاود في هاد ال تنحسبوها عاود كنلقاو. دونك ومن بعد درنا 1 على ال ودرنا هاد النقط. اش درنا تيتا هنا، هاد التيتا هادي لاحظتوا، وهنا في المحور الافاصيل درنا 1 على، ومحور الاراتب درنا تيتا. دونك هنا 1 على ا وهنا تيتا في الرياضيات. الوغ اش لاحظنا؟ ان هاد الميبيان وحده كنرسمو هنا نقطه كنلقاو لها ديالها هنا، وي عاود الاخرى هادي الزيرو ها هي، عاود وحده اخرى هنا كنلقاو لها هنا كنحطوها هنا كنرسمو هذيك مثلا 10 ولا هكذا. ها كنلقاو هنا المقابل ديالها، يعني باش نكون واضحين 25 معاياش مع التيتا مع 15 14 مع، وهي غادي وكذا. ولاحظنا اذا في الاخر غادي نحصلوا على مستقيم. هذا مستقيم. في الرياضيات فاش كنتو كديروا هنا اكس وهنا ايكغيك كتقولوا هذه المعادلات مستقيم يمر من الاصل المعلم، وكتقولوا لي ايكغيك ديغال ا اكس زائد بي، غير هنا بي كتساوي صفر. متفقين؟ وكنقولوا هذا ا هو المعامل الموجي وهذا الارتب عند الاصل، غير حنا عندنا بي هنا عند الاصل هو صفر. كتبقى المعادله ايكغيك ديغال ا اكس. واخا اشنو هي ايكغيك؟ هي التيتا. باش ما نخلطوش هاد البوتيتا، الله يجازيكم بخير، باش ما تخلطناش مع هاد الاصغيره هنا، ما غنسميهاش ا. لاحظتوا؟ ما غنسميهاش ا وي لا بوس وي الو، ما غنسميهاش ا، غنسميها اللي بغيت ا سي بون، غنسميها الفا. متفقين؟ الفا. دونك غتبقى لنا هنا الفا. واخا تيتا ها هي، يكريك هي التيتا، و اكس هي 1 على ا. ها هي 1 على ا، وهاد الفا غنسميوها كا، واحد الكا. خليوها حنا كاع هنا، ها هي نديروها من هنا كا. معامل اش؟ الموجه. سي بيان. دوك المعامل الموجه كا. اذا ها هي هذه كتبناها رياضيا. اش خصنا نعرفو؟ كا شنو هو؟ هو التيتا مقسوم على 1 على هاد 1 على ا. غناخدوه من هنا مثلا، ناخدو 5 ونشوفو شكون ديالها اللي هنا وغادي نلقاو كا. سي كلير؟ دونك جينا لهنا. بون سي اون في لي كالكول، d'accord? Alors notre droit c'est 650. Alors 650 je vais prendre باش نديرو لي كالكول نيت كوريكت. لاحظوا ان 5 عندها 2.5. فين عندنا هنا 5 مثلا 1 على ناخذ انا هذا مع هذا 1 على ها هو هذا، والتيتا هو 25 مع 15.6. علاش لا؟ ها 15
فاصلة 6 على هاد النقاط 15. إلا مشيت ل 15 ها هي هنا 15 وهذه ها هي هنا واضحين، ولا 15 هنا ها هي هنا، ولا نقراها في الجدول كاع تكون. إلا خديت هاد التيتا 15 واحد على ها 25 متفقين معايا؟ إذا هذه إلا درت هاد القسمة غادي تعطيني 650 نانو متر. لقاش هنا بالنانو متر مرة ديال nanomètre, c'est le coefficient. Est-ce que c'est clair? هاد الحساب دابا اللي حسبناه هنا، هاد القسمة اللي عطاتنا هذه ما هي إلا لامدا. دونك كا هي لامدا، دونك كا إيكال لامدا ديالنا باش قلعنا. غنرجعو لا فورمول ديالنا، غادي نرجعو لاش لا فورمول ديالنا، غادي نحيدو هاد المسائل اللي درنا هنا حتى لاش حتى لهنا غادي وقفنا هنا ياك. تيتا إيكال هادي في هادي كا سور أ، سي صا، ان فوا كا سي كا. قلنا كا هي لامدا، donc il y a lambda sur A. Theta égale lambda sur A. C'est très intéressant. C'est très intéressant. Donc, la formule, on a expérimentalement. C'est la méthode empirique. Par expérience, ou par calcul, je fais theta دي ال سور دو دي. هاهي مازال عندنا هنا. شوفوا لاحظوا هذه بار كالكول، حنا اللي درنا الكالكول درنا الطونجونت درنا الطونجونت هذه هي هذه سور دي، وقلنا لا طونجونت تيتا هي التيتا إلا كانت تيتا صغيرة أو الراديو سي صا، ولقينا هاد لا فورمول. مي هذه جبناها من التجربة، سي ليكسبيريونس. هنا باش كتشوفوا التجارب وصلنا لهاد سميتو اون في دي كالكول في اللابوراتوار، ولقينا ان لامدا هو هذا المعامل الموجه. دونك هادو دو فورمول ابروندر، الله يجازيكم بخير. هذه تيتا ايكال لامدا سور هذا، و ميم طون تيتا ايكال ال سور دو تي. هادو دو الباقي بريسك نساو في هاد ديال الكالكول. راه يقدروا مثلا في ليكزامان نعطيكم هاد لاكو، ولكن ما غنعطيوكمش شكون لامدا. نتوما اللي غادي ديروا هاد الكالكول غتاخد 5 قلب على ديال الجهه هنا، شد هذا قسمو على هذا غادي يعطيك لامدا. حنا عطيناها باش عرفنا لو لاصق ديالنا باش خدمنا، عرفنا الطول ديال الموجه، ولكن بعض التمارين راه يقدروا يدوزوا من تما تجبد لامدا. ولا جبتي لامدا راه بعدا ديجا عندك موقع واحد الوقت. هنا لاحظوا واحد القضيه، الا جينا نقارنوا هذه مع هذه مع هذه، دونك هذه داخله فيها بوتيتا فيها سميتو، غير انما هنا هاد ال الا باغي نشوفوه من بعد اشنو كيعطينا في التمارين. واضح؟ alors on passe à autre chose je crois, ou bien on va s'arrêter. Non, on va s'arrêter la prochaine fois inchallah. غادي نشوفوا le phénomène de dispersion de la lumière. donc هنا شفنا ظاهرة الانكسار، والاخرى غنديرو ديسبيرسيون تبديد، يعني لاحظوا جوج ظواهر مختلفين، ولا تبدد لا ديسبيرسيون دو لا لوميير. دونك سي ان اوتر فينومين داكور، ماشي بحال هذا لا ديفراكسيون سي الانكسار ديال الضوء. وغادي نشوفوا من بعد واحد القضيه اللي بغيت نشير لها، الا رجعت شويه هنا للور قبل كاع شي شويه، هاد القضيه ديال واش ما تسالتوش هاد
واش ما تسالتوش هذوك القضيات ديال دوك لي طاش اللي عندكم دوك هذوك البقع. هاد البقع الا لاحظتوا كاينه بقعه صغيره هنا وهنا ما كاين والو، وهنا بقعه وهنا ما كاين والو، هي هذه يعني بلاصه مضاءه وغير واحد بلاصه غير مضاءه. هادوك هما يعني هذاك اللي مضاء يعني هذوك النقاط اللي تماك في توافق في الطور، والاخرين في تعاكس في الطور. يعني هذيك غادي نشوفوهم الاهداب، ما يسمى بالاهداب. يعني غادي نهضروا على الحيود و يعني التداخل والحيود ديال كاين جوج الموجات. الا كان عندهم ماكس غادي يزيد يطلع لفوق، كان ماكس مين غادي يرجع للصفر. يعني فاش كيرجع للصفر يعني تماك ما كاينش الضوء، غير مرآة غير مرآة. يعني هذوك لي فرونج ولا هذوك البقع غادي نزيدو نضيفوهم داكشي باش يجيو بداك الشكل. راه نقدروا نقولوا كاع بعض الاحيان ان هذا ال هذا اللي هنا هو طول الموجه. وفوالا في لو فينومين دانترفيرونس ونزيدو نضبطوا هذوك المشاكل في التمارين ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي نكتفيو بهذا، ومره اخرى قلنا غادي نشوفوا ظاهره le phénomène de dissipation de la lumière. وشكرا.